ملي كندويو على الرجولة خاصنا ندويو على نصر مزراوي، رجل بمعنى الكلمة. تخلى على نادي بايرن ميونخ من اجل ما يلبسش هاد ال tenue، يعني ما يدعمش الزواق، وجا المان يونايتد وتألق، وحاليا كتعتبر افضل الاظهرة في العالم. في اخر مباراة ضد برايتون، ال tenue ديال اديداس المان يونايتد فرض على المان يونايتد نلعب بال tenue فيه الزواق، وانتم عارفين شني كنعني بالزواق، يعني ندعموهم. ولكن نصر مزراوي بكل جرأة رفض، قال لهم والله لا لبست هاد ال tenue وبرا، بغيتو تجريو عليا، بغيتو تفصحوا العقد، بغيتو ديروا اي حاجه، انا ما غاديش نلبس هاد ال tenue. وفي ديك الساعة اللاعبين ديال مان يونايتد حتى هما قال لك لا سيدي، حنا مع نصر مزراوي، يا يلعب نصر مزراوي يا ما نلعبوش. وبذلك المان يونايتد ما بغاتش تلبس ال tenue برايتون، وغلب برايتون ب4-0. وشكون الرابح في هادشي؟ هو الرجولة ديال نصر المزراوي، ما بغاش يبيع الماتش، كان غادي ينهي العقد ديالو مع المان يونايتد، ولكن الموقف ديالو الرجولي كبروا في العينين ديال المغاربة وديال العالم. بصراحة معلم مزراوي، وهذا هو التأثير الإيجابي اللي نحب عليه. وتحية كذلك للمصري سام مرسي لاعب إبسويتش تاون اللي ما حبش يرتدي الشارة هذيك. هذا التأثير الإيجابي خويا، برافو برافو برافو. واليوم باش نتجرد من الحياد خويا، ما عادش محايد، مش شجع مانشستر يونايتد ضد أرسنال لأجلك يا مزراوي، لأجل اللقطة هذه خويا. ورد بالك تعمل كي فاردي، ها؟ عرفت فاردي شنو عمل ولا؟ المرة الأولى شفنا الاحتفال هذاك وضدهم وكذا، ويجي في الماتش اللي فات نلقاوه لابس. من بعد ما مزراوي فاجأ كل شيء في داخل الميدان، مازال كيفاجئنا خارج الميدان بالمواقف ديالو الرجوليه والنبيله. سيد رفض يلبس واحد الجاكيت دارتو اديداس خصيصا لدعم المثلية، ورفض قال له ما نلبسوش، سمحوا لي. يعني الدين ديالو ما كيتباع ما كيتشرى، واخا يعني راه كاين الناس باعوا الدين ديالهم بلا ما نقولوا شكون. واللاعبين مانشستر حتى هما كانوا رجال وقفوا معاه، وحتى هما قالوا غنتخلاو على ديك الفكرة، ما غاديش ندخلوا بدوك الجاكيت ديال اديداس اللي كيدعموا المثلية. بصراحة هذا موقف رجولي وانساني وكل شيء، زيد على مواقف كثيرة دارها مزراوي. يعني ماشي ساهل تكون واصل لواحد ال niveau عندك الفلوس ما عرفتش شحال عندك تبارك الله اللهم بارك، والحلم ديالو يولي امام مسجد ما شاء الله اللهم بارك. شكرا للاباء ديالو اللي رباو هذا الانسان هذا وزرعوا فيه القيم ديال الدين والاخلاق والمبادئ، ما كيعمرو يتخلى على المبادئ وخا يوقع اللي وقع. صراحة هذه عبره للناس اللي كيبيعوا الدين ديالهم ورخاص. هاد السيد والله تراجل بمعنى الكلمة، كلنا نصير مزراوي. كشفت صحيفة دي أتلتيك البريطانية عن رفض اللاعب المغربي نصير مزراوي نجم مانشستر يونايتد ارتداء سترة تحمل ألوان دعم المثلية خلال مباراة فريقه الأخيرة ضد إيفرتون ضمن منافسة الدوري الإنجليزي الممتاز. وبحسب التقرير أبلغ مزراوي زملائه بقراره الرافض لارتداء هذه السترة، مما دفع إدارة النادي إلى التراجع عن فكرة ارتداء هذه السترات تضامنا معه وتجنبا لوضعه في موقف منفرد. وشارك اللاعب المغربي في المباراة كلاعب أساسي، حيث حقق مانشستر يونايتد انتصارا كبيرا على إيفرتون بنتيجة 4 أهداف دون رد تحت قيادة المدرب البرتغالي أموريم. ويعكس موقف مزراوي توجها مشابها لما قام به اللاعب المصري سام مرسي قائد فريق إبسويتش تاون الذي رفض بدوره ارتداء شارة تحمل ألوان دعم المثلية خلال الجولتين السابقتين من الدوري الإنجليزي.